السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقدم لكم الموقع التربوي نجحني كل امتحانات السنة الثالثة ابتدائي للثلاثي الثالث. امتحانات متعددة وفي كل المواد: العربية، القراءة، قواعد اللغة، مجال العلوم والتكنولوجيا، الرياضيات، الإيقاظ العلمي، مجال الفرنسية، القراءة والإنتاج الكتابي والإملاء بالفرنسية. لا تنسوا الاشتراك بقناتنا على اليوتيوب التي نعمل على تحسينها لتجد فيها عدة دروس للسنة الثالثة ابتدائية في كل المواد.